اللي هي كارتا الغرية اي حس الفين طلع طال من يزيد كذا شوف من يتهتلم قصيدة كوكوت ايش الدار تيوانا يا الله خير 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 يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله ودوي من ابو بده بيب دا قدر دا جمع شو شكال مدوي يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير भाई दो मिनट भाई एक मिनट भाई يا الله خير يا الله يا الله يا الله يا الله بارك يا اسبب بيبوي مركو من يا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله وشكاله خير